واحد المرأة بعثت لي سؤال، سمعوا، شافت بعينها راجلها خارج من عند جارتها، ساكنين في عمارة، راجلها شافته خارج من عند جارتها. او انا يا تقول لي بقى على خير رايح الخدمة، ومن بعد تخرج من عند الجاره. واش قالها؟ حلف لها، قال اني نروح لعندها نتعلم الانجليزيه، l'anglais. اني نروح خاش في الخدمة طلبوا منا نتعلموا الانجليزيه، اني نروح لعندها نتعلم l'anglais، وتروح لعند الجاره وتختلي بها وتغلق الباب ولا تخبر زوجتك. يا سيدي جيب جارتك لدارك تقريك انت ومرتك، هيا خلاص. ما كان حتى وحده في الكره الارضية، ما كان حتى راجل في الكره الارضية يعلم الانجليزية الا هذه الجاره. يا وهاي اتفق معها انت ومرتك قاعدين في الطابله تعلموا كاع الانجليزية. يروحوا يديروا الشبهات ومن بعد يخلوا الزوجات في حيره.